ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل عرض جامد قوي ان شاء الله هيعجبكم. تابعوا الفيديو للاخر وقولوا لي كده استفدتوا منه ولا لا، وان شاء الله العرض ده هيفيدكم قوي للناس اللي بتحب تعمل ميني تورت في راس السنه. اول حاجه انا حطيت 200 جرام من الدقيق، عليهم معلقه محسن، معلقه وزن المعلقه 35 جرام، وعليهم معلقه بيكنج باودر 10 جرام، ومعاهم نص كوبايه من الميه المتلجه، ومعاهم 3 بيضات حجم البيض يكون كبير. بصوا معلش سامحوني انا بتكلم بسرعه، بس انا هحاول يعني واحده واحده كده، انا بس عشان وقت الفيديو والله. يبقى احنا حطينا 200 جرام دقيق، نص كوبايه سكر، نص كوبايه ميه، 3 بيضات حجم البيض كبير، معلقه محسن وزن المعلقه 35 جرام يعني معلقه كبيره، ومعلقه بيكنج باودر. هضرب كل المكونات دي على اعلى سرعه، هشتغل في صاج 30 في 40. لو انت عايزه تجربي في صاج اصغر شويه تمام، بس انا عشان اطلع لك قطر التورتايه تبقى اللي هي الميني، هي اللي هي بتبدأ من مقاس 10 او 12، يعني المقاس ده شغال والمقاس ده شغال. انت عايزة بقى تكبري التورته، هقولك برضو ممكن تعملي ايه. اضرب كل المكونات كده على سرعه وهشتغل زي ما قلت لكم صاج فانيليا وصاج شوكولاته بصا ب... في صاج 30 في 40. تمام. هجيب الصاج بتاعي واحط فيه ورق خبز كده، وهبتدي افرد المكونات كلها في الصاج، وهفردها كده كويس، وهساوي السطح بتاعي، وهدخلها تتخبز على درجة حرارة 200. بشغل فوق وتحت في وقت واحد. بياخد معايا قد ايه في الفرن؟ بياخد معايا من 10 ل 13 دقيقة، مش بيزيد عن كده، بس اهم حاجة اكون مسخنة الفرن قبلها. هعمل الصاج ده فانيليا، وهعمل صاج تاني شوكولاتة بنفس المقادير بالظبط، بس هزود معلقتين من الكاكاو. تمام. في الصاج التاني عشان يبقى معايا صاجين. تمام. هبتدي اعمل بقى، يعني هسيب الصاج بس يبرد كده يعني حوالي ساعة، وبعد كده هبتدي اقلبه على ورق خبز، وابتدي اضرب كريمة. الكريمة اللي هشتغل فيها، اللي بشتغل بيها اليومين دول كواليتي، ستار كواليتي، لان انا كنت جايبة منها شكارة ولسه مخلصتش. لما تخلص ان شاء الله، في ناس بتقولي ان الفا ممتازة وسعرها كويس، فانا هحاول ان شاء الله اجربها برضو واقول لكم الدنيا فيها ايه. هلف بقى الصاج بتاعي سيريسرول. طبعا انا عشان هلف الصاج سيريسرول هيديني اللي هو بمقاس الصاج نفسه كبير، فهيديني القطر بتاع التورتايه مقاس 10. زي ما انتوا شفتوا كده، انا قسمت الصاج يعني حوالي نصين، بس في نص اكبر شويه، وهقول لكم ليه النص ده اكبر شويه. تمام. التورته بقى كده ارتفاعها قد ايه؟ 15 سنتي، والقطر 10 او تقريبا 12 سنتي. تمام. يبقى انا كده قسمت الصاج اللي هو ال30 اللي هو اصلا 32 في 42، قسمته نصين، خدت 15 عشان يدينا ارتفاع. لما اوقفه كده زي انتوا شايفين كانها تورتايه يعني، هيديني تورتيتين مقاس 30. يعني المقاس 30 ده هيطلع لي تورتيتين. طب المقاس الباقي اللي هو ال 32 سم دول هاخدهم زياده، هقول لكم هعمل فيهم ايه. جلست التورتيه كده بالبنك، وحطيت عليها شويه من الجناش شوكولاته. تقدري تختاري الارتفاع زي ما انت عايزه، بس ما تحاوليش يعني تعلي الارتفاع اكتر من كده. يعني متهيألي ال 10 سم ده، ال 15 سم ده حلو قوي. حطيت خله كده، وابتديت اعمل روزتات باللون الاخضر عشان تديني الشجره بتاعه الكريسماس. تمام. تقدري بقى انت تفنني. انا كان عندي ورق كده كنت طبعاه، وابتديت احط بقى اللي هي الكريسبيايه الصفرة دي، وشويه من الفرماسيل عشان يعني الاجواء بقى بتاعه راس السنه. وحطيت بابا نويل وشويه كده من الهدايا اللي هو بيبقى ايه بيوزعها في راس السنه، وقفلت التورتيه من تحت باللون برضو الاخضر. واي بقى اشكال زي ما انت عايزه تحط اشكال بالشوكولاته، عايزه تعملي ايه. المهم يعني ان انت، انا بقول لكم ليه الفكره، علشان احنا في راس السنه، داخلين على راس السنه، كل سنه وانتم طيبين، فانا بحاول اعمل لكم اشكال تناسب المناسبه دي. النص التاني شلت بقى منه حته لان هو كان اكبر شويه، هعملها قباط. تمام. الجزء اللي هما ال2 سم اللي فاضوا دول انا هعملهم قباط. تمام. برضو جلست التورتايه باللون البنك. لو انت عايزه تحطي بقى كريمه بيضه الاول علشان ما تطبعش على التورتايه، بس انا اشتغلت على طول. ده شغل عروض يا جماعه وعادي. يعني انا بصراحه ما بقفلش التورتايه لما بتكون باللون بينك، مش بقفلها بابيض الاول، لكن لو احمر اخضر ازرق الالوان اللي هي الصعبه دي ما بحبهاش تطبع على السبونج، فبيبقى شكل صعب. لكن البينك مش بيطبع قوي يعني الدرجه، يعني جربتها قبل كده وقطعتها ما كانش فيها اي مشكله. جلستها كده بنفس الطريقه، وهبتدي اعمل شكل تاني. بصوا بقى،
الطريقه دي والله سهله جدا جدا جدا. قطعت بقى ورقه من الاشكال وابتديت احطها في التورتيه كده، يعني كانها شوجر شيت، بس طبعا عملتها ببلاستر من فوق ومن تحت علشان الكريمه ما تتاثرش بيها وتخليها الورقه ما تتاثرش بالكريمه وتخليها ترطب. تمام. وهبتدي برضو اعمل اي اشكال كده. بصوا اي شكل ممكن يناسب راس السنه او غير راس السنه زي ما انتوا عايزين، بس هي كفكره ان انت تعملي ميني سيرسرور تورت، يعني الموضوع سهل وبسيط وهيخليكي تشتغلي بسرعه. بصوا بقى اهو، جبت بقى الكب كده وابتديت احط فيه شوكولاته، وخدت بقى الحته اللي انا قلت لكم عليها دي وعملت اول كب، وهعمل برضو كب تاني اقفلها بقى باي شكل زي ما انت حابه. عايزه برضو تعملها زي كده بلون اخضر وتوزع عليها كريسبي كده سيلفر او بينك او موف او اي الوان بقى، اي حاجه انت مناسب يعني. وعملت الكب التاني، يبقى كده اول صاج طلع لي تورتتين ميني واتنين كب. تمام. تقدري برضو تحطي اشكال من اللي عندك. التورتيتين التانيين اللي هما الشوكولاته عملتهم بنفس الفكره نفس الالوان. والله انت تقدري بقى يعني تغيري زي ما انت عايزه، بس غيرت بس في الفينش من فوق. انا ما كانش عندي افكار كتيره في الفينش بصراحه، لان هو الموضوع كان بالنسبه لي مش فينش بس، انا كان الموضوع بالنسبه لي انا اوصل لكم الفكره وانتوا بقى تقدروا تعملوا الفينش زي ما انتوا عايزين، لان في ناس كتير جدا يعني زي كده بتزهق من التورت الميل الصغيره دي. لو انت عايزه بقى تكبري الحجم عن 12 هتجيبي الرول تخليه اكبر شويه، يعني هتخلي مثلا بدل ما صاج 30 في 40 هيبقى صاج اكبر شويه، او هتزودي الرول شويه، يعني هتلفي الرول اكبر شويه فهيديلك القطر من جوه اوسع. دي بقى كانت لونها بينك، لونها ابيض، ودي كانت بينك. على فكره انا عملت ساعتها في اليوم ده، مش عارفه ساعتها طلعت بقى كمان من عندي من التلاجة رول كده صغير شويه، قلت اجربه، فكان ساعتها كان اكتر من تورتيه بصراحه. عرضته عندي واتحجز، فعملت ساعتها كذا تورتايه بنفس الفكره. يا رب بس الفيديو ده يكون الفكره بتاعته وصلت لكم، وتقدروا انتوا تبدعوا بقى وتطلعوا انجازات اكتر من كده واشكال احلى من كده وافكار احسن من كده من السيرسرول. والله الفكره دي انا كنت شغاله فيها وقلت طب انا مطلوب مني تورت ميني كتير، وانا عشان اقفل تورت ميني انا بزهق بصراحه من التورت الميني وتقفيلها، بحس ان هو يعني عشان امسك تورتيه صغننه اقعد اقفل فيها وبتاع، فقلت لا، هو موضوع السيرسرول ده هيوفر عليا كتير قوي. وعملت برضو من بواقي الكيك كذا كاب عشان يبقى العرض كده كامل، اتنين مثلا كاب. و بصوا حطيت بقى ورقة شجر وحطيت شوية من من الاشكال كده. والله وانتي شغالة هتلاقي نفسك بتبدعي يعني. بصوا، وكنت عاملة بقى كريسبي ملوناه بالدست اصفر والوان كتيرة. بصوا ادي كان اول عرض، ده تاني عرض. العرض ده طلعته على 200 جنيه من صاج 30 في 40، يعني الصاج هيطلع لك 2 تورته ميني و2 كب. ممكن تعملي تورتايه مثلا فانيليا وتورتايه شوكولاته وكب فانيليا وكب شوكولاته، او تقدري تعملي بقى اللي هو المثلثات بدل الكبات المدوره يعني. افكار بقى كتير قوي ممكن تشتغلي بيها انت ودماغك. يا رب الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناه وتعليقكم الجميل اللي دايما بتفرحني. شكرا لكم.